السلام عليكم على كل اللي بيشوفونا، واهلا بيكم في فيديو جديد من فيديوهات مطبخ لولو مع ولاء هاشم. هنبدأ الفيديو بتاعنا بالصلاة على الحبيب، والنهاردة ان شاء الله هنعمل محشي البتنجان الابيض والفلفل، وهنعمل الخلطة اللي تنفع معاكي لأي محشي، سواء بتنجان سواء كرنب، اي حشوة من الحشوات. المحشي بتاعنا النهاردة طعمه حلو قوي مستوي. يلا بينا نشوف عملناه ازاي. هنجيب طبعا البتنجان هنقوره وهننقعه في ميه بملح، وكمان عملنا الفلفل. لو انت عايزه تعملي جزر، تعملي بطاطس، تعملي بصل، المهم شوفي هتعملي ايه وقوري كل الحاجات اللي انت هتعمليها، خليها جاهزه. وكمان معانا خضره، ومعانا طماطم، ومعانا بصل مضروب عليه فلفل، ومعانا التوابل. واحنا بنشتغل كده هنشوف مقاديرنا بالظبط ايه. اول حاجه طبعا حطيت الماده الدهنيه، سواء هتحطي سمنه او زبده او زيت، وهنزل بنص كميه البصل. نص كميه البصل اللي انا ضرباها، طبعا بتضربي على حسب الكميه اللي انت هتعمليها، نزلت بيها ده بصل على فلفل، وهبدا ان انا اقلبه لحد ما يصفر معايا. لما هيوصل معايا للمرحله دي هبدا انزل بفصين توم عليه، اديله برضو ريحه التوم. هكون مجهزه التوابل بتاعتي اللي هي عباره عن ملح وفلفل اسمر وشطه وكمون وكزبره وملح مبهر وبابريكا ونعناع. تقدر تستغني عن حاجات كتيرة قوي، بس طبعا عندك الاساسيات الملح والكمون، المحشي روحه في الكمون. وهاخد بقى اقلبهم كده، اطلع ريحتهم، احمصهم، اطلع ريحتهم مع البصل والفلفل والثوم وانا بحمره. بعد كده هضيف عليها الطماطم. دي طبعا طماطم كنا مسبكينها مع بعض قبل كده، وضفت كمان معلقة من الصلصة. يبقى حطيت الطماطم وحطيت الصلصة، وهسيبهم بقى يتسبكوا مع بعض على البوتاجاز. بعد ما اتسبكت معايا هضيف نص الخضرة وهقلبها شوية على البوتاجاز، وبعد كده بقى خلاص هشيلها من على البوتاجاز خالص. وهضيف الرز بتاعي اللي انا غسلاه ومصفيه حلو قوي، مفيهوش نقطة مية. اهم شيء الرز بتاعنا ميبقاش فيه اي مية. بعد كده هضيف بقية البصل. التكات بقى دي هتعمل لكم محشي طعمه حلو قوي. وكمان هضيف بقية الخضرة، وكمان بشرة طماطمايه، وهنزل بيها عليه. يبقى احنا كده عملنا ميكس ما بين المحشي المتسبك وما بين المحشي النيف نيف، فهيبقى عندك كده طعم جميل جدا. قلبي بقى الخلطة بتاعتك كويس قوي، طبعا ظابطه ملحها، ظابطه التوابل بتاعتها. كيلو الرز بياخد معلقه من الملح، معلقه من اللي هي بتاعه الرز دي اللي بناكل بيها. تمام. وكده الخلطه بتاعتنا بقت جاهزه. هنجيب بقى البتنجان بتاعنا ونبدا ان احنا نحشيه. اهم شيء وانتي بتحشي البتنجان ان انتي ما تكبسهوش، يعني ما تدوسيش عليه بصباعك كده وتدخلي الرز جوه، لا ما تكبسهوش. طبعا كلكم ستات بيوت وعارفين الكلام ده، احنا بنكلم البنانيت الصغننين. هتبداي ان انتي تديه خبطتين كده على ايدك او على الحله، بحيث ان انتي تظبطي الرز جواه، لكن ما تكبسهوش خالص. حشينا البتنجان وحشينا الفلفل وحطيناهم في الحله بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. اتبقى معايا شويه رز، هنرميهم؟ لا مش هنرميهم. جبنا بقى ورقه، دي بقى طريقه مامتي، محشي الورقه. جبنا بقى ورقه وهنفضي فيها كده وهنحطها على وش الرز. طبعا بيوتنا كلها فيها ورقه المحشي دي. وهنقفلها حلو بقى من الجنبين وهنحطها على وش الحله. جهزي بقى الشوربه بتاعتك، سواء شوربه فراخ، شوربه لحمه، يعني شوفي ايه اللي متوفر عندك وجهزيه. طبعا الشوربه لازم تكون سخنه، وبرده لازم تكون متحيقه كويس مظبوطه. وبنملى بقى نص الحله بالظبط، يبقى الميه بتاعتك واصله لحد نص الصباع. هنحط على البوتاجاز، وبعد 10 دقايق هنوطي عليه زي الشمعة، كأنك بتسوي رز. يعني تحطيه الاول على نار عالية، وبعد كده هتوطي عليه زي الشمعة.
وده كانت نتيجة المحشي بتاعنا بعد ما استوى. وده كمان الرز اللي كان في الورقة. وده كان الفيديو بتاعي النهاردة، اتمنى يكون عجبكم، اتمنى يكون افادكم ولو باي حاجة بسيطة. انا ولاء هاشم ودي قناتي مطبخ لولو ولاء هاشم. لو عجبك الفيديو بقى ما تنسينيش في الاعجاب، ولو اول مرة تشوفيني اشتركي معايا وفعلي زر الجرس علشان يوصلك كل جديد. ودلوقتي هقول لكم دمتم سالمين ومع السلامة.